قصة اليوم عن شبح سيدة ظهر بعد موتها، وأحداث القصة صارت بأواخر القرن التاسع عشر. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. القصة بتبدأ عام 1873 لما انولدت بطلة القصة إلفا زونا هيستر بمقاطعة جرين براير بولاية ويست فيرجينيا الأمريكية. عاشت إلفا مع عائلتها بهالمنطقة الريفية، وكانت حياتها طبيعية مثل أي بنت تانية، لحد ما صار شي غير لها كل حياتها وتسبب لها بمشاكل كتيرة مع أهلها. شو اللي صار؟ عام 1895 لما صار عمرها 22 سنة أنجبت إلفا طفل خارج نطاق الزواج. ممكن هالشي بوقتنا الحالي يكون عادي بأمريكا، بس قبل 125 سنة ما كان عادي أبدا. صارت إلفا بنت منبوذة من قبل كل الناس، وتسببت بفضيحة كبيرة لأهلها. كانت فكرة أنها تلاقي شخص يقبل يتزوجها بعد اللي صار فكرة شبه مستحيلة، بس اللي صار عكس المتوقع. بعد سنة واحدة بس من إنجابها للطفل، التقت إلفا بشخص غريب عن المنطقة اسمه إدوارد شو، وصار في بينها وبينه إعجاب متبادل. إدوارد شو هو رجل من مقاطعة بوكاهانتس بولاية ويست فيرجينيا، وانتقل مؤخرا لمقاطعة جرين براير ليشتغل فيها، وقدر خلال وقت قصير انه يلاقي شغل بمحل احد الحدادين بالمنطقة، تحديدا ببلدة ميدو بلاف. احد الاسباب اللي خلت إدوارد ينتقل لمقاطعة تانية انه كان حابب يبدأ حياة جديدة وينسى ذكرياته المأساوية. كان سبق وتزوج مرتين، وانتهى زواجه الأول اللي استمر لمدة 4 سنين بالطلاق. أما زواجه الثاني فانتهى بوفاة زوجته. ورغم زواجاته السابقة، ورغم كمان أنه غريب عن المنطقة، إلا أنه إلفا أعجبت فيه، وبالمقابل هو كمان أعجب فيها رغم معرفته بأنها أنجبت طفل غير شرعي، وتحول الإعجاب بيناتهم لمشروع زواج. أهل إلفا ما كانوا متحمسين كتير لفكرة تزويج بنتهم لشخص غريب ما صار له بالمنطقة أكتر من سنة، خصوصا أنه كان في مسافة كبيرة نسبيا بين بيتهم وبيته، وهالشي معناه أنهم ما رح يقدروا يشوفوا بنتهم إلا بالمناسبات، خصوصا أنه التنقل من مكان لمكان بهداك الوقت ما كان بهالسهولة. ورغم كل شي إلا أنهم وافقوا بالنهاية. كانوا متأكدين أنها إذا ما تزوجت منه ما حدا من شباب المنطقة اللي بيعرفوها رح يتزوجها. تاريخ 20 أكتوبر من عام 1896 تزوج إدوارد من إلفا، وعاشوا ببيته ببلدة ميدو بلاف. صارت قصة الحب اللي بينهم واللي انتهت بالزواج حديث الناس بالمنطقة. الكل كانوا يحسدوهن على حياتهم الحلوة اللي كلها هدوء وحب وسلام. بس للأسف هالزواج السعيد ما استمر لأكثر من 3 شهور. شو اللي صار؟ بيوم من الأيام، تحديدا بتاريخ 22 يناير من عام 1897، كان إدوارد قاعد بالمحل عم يشتغل، وبعت ولد من ولاد الجيران لعند زوجته لحتى يسألها إذا بدها مساعدة بالأعمال المنزلية أو إذا لازمها شي من السوق. الولد اسمه أندرسون جيمس وعمره 11 سنة. ما كانت المرة الأولى اللي بيطلب منه إدوارد هيك طلب، بس هالمرة كانت غير كل المرات القديمة. لما وصل أندرسون على البيت كان في شي غريب، لقى الباب مفتوح على غير العادة. دق الباب أكتر من مرة بس ما حدا فتح له. قال لحاله ممكن ما تكون السيدة إلفا سامعة الصوت، فقرر انه يدخل. دخل على البيت، ولما وصل على المطبخ تعثر فجأة. طلع على الأرض واكتشف انه تعثر بجسد السيدة إلفا. كانت ممددة على الأرض ومفتحة عيونها وما عم تتحرك، ومبينة كأنها عم تضحك. حاول يصحيها بس كانت متيبسة وباردة. ركض أندرسون بسرعة برا البيت وراح لعند السيد إدوارد خبره شو شاف. لما سمع إدوارد الخبر طلب من أندرسون انه يجيب الطبيب، وركض بسرعة على البيت لعند زوجته وهو عم يصرخ. ولما وصل وشاف إلفا لقاها ميتة. كان واضح من التيبس والبرود اللي بجسدها إنها ميتة من عدة ساعات. حملها على غرفة النوم بالطابق العلوي، ولبسها فستان أنيق بأبة أو ياقة طويلة. ورغم إنه هالمهمة بالعادة المفروض تكون مهمة النساء من الجيران أو الأقارب، مو مهمة الزوج، بس يمكن إدوارد كان يحب زوجته لدرجة إنه العادات ما عادت مهمة بالنسبة له. خلال هالأثناء لما وصل الولد ومعه الطبيب، كان إدوارد حاضن راس زوجته وعم يبكي عليها بحسرة. كان متأثر بموتها لدرجة أنه الطبيب فحص الجثة وهو لساته حاضن راسها وعم يبكي. بالنهاية سجل الطبيب سبب الموت على أنه إغماء مستمر انتهى بالوفاة. أصر إدوارد أنه إلفا تندفن بنفس الفستان اللي لبسها إياه،
ولبسها كمان وشاح أسود على رقبتها لأنها كانت دائما تحب تطلع من البيت وهي حاطة هالوشاح. وخلال مراسم الدفن كان لساته بحالة انهيار على وفاتها، بقي واقف بحد التابوت عند راسها وعم يبكي عليها. وصل خبر موت إلفا لأمها وأبوها، ما كانوا شايفين بنتهم ولا مرة بعد ما تزوجت، وما كانوا حتى زايرينها بالبيت اللي كانت عايشة فيه. كان الخبر صادم ومحزن بالنسبة لهم، خصوصا والدة إلفا السيدة ماري جين هيستر. كانت حاسة إنه في شي مو طبيعي بموت بنتها. هي بتعرف إنه بنتها كانت بصحة ممتازة، كيف ممكن تموت فجأة؟ بعد حوالي شهر من موت إلفا صارت أمها ماري تردد كلام غريب بين الجيران عن إنه شبح بنتها عم يزورها. حسب كلام ماري، زارتها روح بنتها أو شبح بنتها إلفا 4 زيارات ب4 ليالي متتالية. بالزيارة الأولى طلعت قدامها وهي لابسة الفستان اللي كانت لابسته لما اندفنت، ولما حاولت تحكي معها اختفت. وبالزيارة الثانية حكت معها كم كلمة، طمنت عن أخبارها وكمان اختفت. بعد هالزيارتين ندمت الأم لأنها نسيت تسأل شبح بنتها كيف ماتت، لهيك قررت أنها تسألها إذا رجعت زارتها. وفعلا زارتها مرة ثالثة، ولما سألتها عن سبب موتها قالت لها أنه زوجها إدوارد هو اللي قتلها. وبالزيارة الرابعة والأخيرة حكت لها تفاصيل الجريمة وكيف وليش قتلها. شو هي هالتفاصيل حسب ما قالت إلفا أو شبحها لأمها ماري؟ بليلة الجريمة رجع إدوارد من الشغل وكان معصب، وكنت مجهزت له العشاء. كان في على الطاولة خبز وزبدة ومربى تفاح ومعلبات وأشياء تانية، بس لما ما شاف في لحم على الطاولة عصب وهجم علي ومسك لي راسي وعمل حركة بإيده خلع لي رقبتي. ولف شبح إلفا قدام أمها لحتى تشوف كيف إنه رقبتها مخلوعة. إلفا أو شبحها ما اكتفت بهالحكي بس، خبرت أمها كمان عن تفاصيل دقيقة بتتعلق ببيتها اللي صارت فيه الجريمة، واللي الأم ما كانت زايرته أبدا ولا بتعرف كيف شكله حتى. طبعا للتأكيد ومثل ما قلت قبل شوي، هالكلام كله حسب ما قالت ماري والدة إلفا، ومو معناه إنه كلام صحيح. بالبداية الجيران ما أخذوا كلام ماري على محمل الجد، وقالوا أكيد إنها متأثرة بموت بنتها وعم تهلوس، بس هي ضلت مصرة على كلامها وما تراجعت عنه، وكانت عم تحكي وهي متأكدة من اللي شافته. اللي خلاهم ياخدوا كلامها بجدية أكتر إنه جزء منهم راحوا معها بزيارة على البيت اللي ماتت فيه بنتها، وتبين إنه التفاصيل اللي ذكرتها عن المكان كلها صحيحة، رغم إنها ما كانت زايرة المكان من قبل، وما كانت ملتقية ببنتها ولا مرة قبل ما تموت بعد ما سكنت بهالبيت. انتشر خبر زيارات شبح إلفا لأمها بالمنطقة، ووصل الخبر للشرطة. استدعوا الطبيب اللي فحص الجثة، سألوه إذا كان في أثر لكسر برقبتها. حكالهم شو صار معه بهداك اليوم، وإنه زوجها كان حاضر راسها وما قدر يفحصه. كلام الطبيب خلى المحققين يشكوا أكتر، وقرروا إنهم يطالعوا الجثة ويفحصوها مرة تانية. الصدمة الكبيرة كانت لما فحصوها واكتشفوا إنه سبب الوفاة الحقيقي هو خلع رقبتها، مثل ما قالت أمها ماري بالضبط. تم إلقاء القبض على إدوارد، وخلال محاكمته تم استدعاء ماري للشهادة. سألوها: أنت متأكدة أنك لما شفتي بنتك ما كنتي نايمة؟ قالت: متأكدة، كنت صاحية تماما مثل ما أنا هلأ بهاللحظة. طيب متأكدة أنهم ما كانوا أحلام لأنك كنتي متوترة بسبب موت بنتك؟ لا، ما كانوا أحلام، كنت صاحية ومتأكدة من هالشي. إذا ما كانوا أحلام فشو بتسميهم لكان؟ قالت: صليت إنها ترجع وتخبرني كيف ماتت، وهذا اللي صار. آخر شي سألوها: بتعتقدي إنك بال4 مرات اللي شفتي فيهم شبح بنتك كانت من لحم ودم؟ صار في تلامس بينك وبينها؟ ردت: إيه، كانت من لحم ودم، ولمست إيدي بزيارة من الزيارات. بعد الاطلاع على الأدلة المادية بالقضية وبدون أخذ شهادة ماري عن الشبح بعين الاعتبار، ودين إدوارد بتهمة القتل من الدرجة الأولى، وحكم عليه بالسجن مدى الحياة. الحكم ما كان مرضي لمعظم سكان البلدة، وكانوا شايفين إنه بيستحق الإعدام. بيوم من الأيام بعد سجن إدوارد تجمع حشد من الناس قدام السجن، حاولوا إنهم يقتحموا المكان لحتى يطلعوا إدوارد من زنزانته ويشنقوه، بس محاولتهم فشلت. تم نقله بعد هالحادثة لسجن بمنطقة تانية، وبتاريخ 13 مارس من عام 1900 مات بعد ما قضى آخر 3 سنين من حياته بالسجن، وسبب الوفاة كان انتشار وباء غير معروف بالمنطقة. أما ماري جين هيستر
فماتت بسبتمبر من عام 1916، وبقيت مصرة لآخر لحظة بحياتها على روايتها بأنه شبح بنتها زارها. شبح إلفا اللي ظهر وكشف المجرم اللي قتلها انشهر وصار معروف باسم شبح جرين براير. فكرة ظهور شبح لشخص ميت فكرة صعب تتصدق، بس لهلأ ما حدا قدر يلاقي تفسير للتفاصيل والمعلومات اللي عرفتهم ميري عن موت بنتها. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.